الرباط، فلان في طنجه، باسماء معروفه. غادي يجي 2017، حراك الريف، الحسيمه، الاحتجاجات، ناصر الزفزافي، احمجيق، فلان فلان فلان. غادي يجي الاحتجاجات ديال دعم فلسطين، ويحمان، عزيز غالي. وغادي يجيو ل 2025 وغادي يسجلوا حركة بيو بيو، وكان يقودها بيو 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 بيو. وملي يسولوه يقول لهم ودي حنايا الادمينات ما نبانوش بهوياتنا لدواعي امنية. يعني اللي غيخرج للشارع واللي غيقعوا تجاوزات معينة وغيتم التعامل معه بمقاربه امنية، هذاك معليش، وبيو بيو يبقى محمي. شكون هو؟ الله اعلم. دراري، باش تقولوا لك اسيدي حنا ديمقراطيين وصوتنا وفعلنا وتركنا، تصويت في ديسكورد، شحال عدد المصوتين؟ 15000، 14000. شحال كيصوتوا بنعم من اجل الخروج؟ 60 70%. شحال هي؟ 8000. زعما ما يتجمعوش واحد العدد نتاع الناس في شي plateforme ويجيو يصوتوا ضد فيكم؟ ها هنا في المغرب خليونا دابا حنايا المؤامرة والخارجية والجزائر بوليزاريو، الاجندات، الهند، الصين، نيبال، لا لا، نسى عليا داك الشيء نتاع برا. دابا حنا هنا انا شيباني، انا غادي تبان لي مع الشوابن ديال جيل X وجيل Y، غادي نجمعوا واحد 8000 في تيك توك ولا في شي بلاصة وغنتفقوا نمشيو حنا نصوتوا ونقولوا لكم ما تخرجوش غدا، وما غاديش تخرجوا. وغادي يولي الافتراضي هو اللي كيحكم شي حاجة اللي كتقولوا عليها راها مطالب في الواقع وعندها ملحاحيه في الواقع. شتو تا بيو بيويت فين كتدي؟ دابا واش غادي نتكلموا معاكم بالواقعيه وبالحاجه اللي دخل المنطق، ولا نبقاو ندغدغوا في المشاعر بحال شي وحدين كيصفقوا لكم الي السي ابراهيم، شي حقوقيين وشي وحدين قال لك اسيدي من تيارات معينة بانت لهم يركبوا على داك، على هادشي اللي راكم ديروه نتوما في اطار حنا ما قديناش، زيدوا نتوما وحنا من اللور كنصفقوا. على من كتصفقوا؟ على بيو بيو، على الهلاميه. شفتوا المذكرة ديال البارح ولا اش كتسمى هذيك الديباجه ولا ما نعرف، مذكره مطلبيه ولا ما. قال لك اسيدي هما يطالبون بجلسة مساءله للحكومة يكون حاضر فيها الملك علنية ومباشرة يتفرج فيها الشعب. ماشي تضرب راسك مع هذا القيدون، ماشي تضرب راسك مع هذا الزاج. الناس تفرجوا في شي فيلم ديال داك الشيء نتاع الاغريق ولا نتاع الرومان ولا داك الشيء نتاع سبارتاكوس، كانوا كيتجمعوا في داك سميتو، وصحاب لهم راه هكا كيلعبها تما وصحاب له هذا ما. دابا حتى هاد الحكومة اقسم بالله الا شابعه فينا ضحك بالله. حتى هاد الناس هادو راه مطمئنين جدا ان حتى حاجة ما غتكون، لان هادشي عبثي عندكم. ديسكورد جيل زيد، سمحوا لنا راك عيتونا كاع. قال لك بيو بيو، كيلقى كيقول كيخاف يهجموا عليه ولا يخاف كذا ولا كذا، ما كيرجعش، ما كيزعمش. وكيوليو التعليقات ديال المغاربة ما كيشكلوش 10% او 90% ديالهم. كاين بعض الصفحات قررت انها تحيد التعليقات، تحجب التعليقات. انا المهم مؤقتا دابا لحدود الان كنقول ما غاديش نحجب التعليقات، ولكن غادي نقول للخوت والخواتات رجاء الاخوان اللي كيحضروا بزاف فيسبوك ولا في اليوتيوب ولا في تيك توك، فيديو ديال شي اخ مغربي، شي اخت مغربية، شي صانع محتوى عقلاني محترم، عارف اش كيدير، عارف اش كيقول، في اطار واحد الهدف اللي كاملين كنتوخاوه. خلي الصوت ديالك، دير تعليقك، كتب تعليق 1 2 3 اللي قديتي عليه. دير j'aime، j'adore، دير، المهم دير واحد ال réaction وال partage. انا راه لو كان دابا التليفون هذا طفى للاسف، فيه 3%، كيبان كتبان l'écran كحله. ما هو نوريكم انا في ال compte ديالي، انا غير ديالي، راه كاين بحالي، كاين خوت اخرين. رضوان فروحي حتى هو، عرفتي اش دايرين بالهجوم؟ رضوان فروحي اكثر مني. انا شفت ديال رضوان اليوم والبارح، لا على رضوان لا هجوم حتى في تيك توك، لا على رضوان بحال يعني محلفين ما فيهاش. donc الاخوان، الله يجازيكم بخير، هذا نداء جميعنا، لان علاش؟ داك l'atmosphère اللي كيحاولوا يخلقوها ما خصناش لانهم عارفين علاش كيديروها، هما عارفين علاش كيديروها، لان في الاخر راه حرب نفسيه، اولا واخيرا حرب نفسيه، حرب نفسية على صانع المحتوى نيت، وحرب نفسية على هذوك اللي تفرجوا وهذوك اللي كيتلقاو وهذوك اللي كيقراو. donc الا عقنا بهذا القالب هذا غادي نردوا لهم سميتو. كاين حتى في بعض المواقع الالكترونية المغربيه، ماشي غير صناع المحتوى بحالي، بحال رضوان، بحال حسن لا réaction، بحال لا لا، كاين وحدين اخرين، كاين مواقع اخبارية هاجمين. في انتظار تنوض عنده الى ترجلوا غدا شي وحدين فيهم ينوضوا تما غدا في الجزائر باش يتلاهاو مع ديالهم، باش يلاه يتفكوا مع هذوك عندهم تما. مع العلم انا ما نظنش ما غيديروهاش وما غيقدوش يديروها. أزمة رجال، أزمة رجال، أزمة رجال، ما فيهاش نقاش. الجزائر فيها أزمة رجال. فطينا سالينا. فين كنا اخوتي؟ كنا في هاد. donc شوف، اظن انه متفقين بزاف بين، كنظن واحد 90% منا حنا مغاربه، واحد 90%. دابا كنهضر بهاد 90% غير هكا قيوعيين وصافي. واحد 90% متفقين على بزاف نتاع الحاجات، على ان الحكومة الحالية قتلت السياسة في المغرب، ماشي غير مع la jeunesse، ماشي مع جيل زاد، وحتى معنا حنا اللي مولفين السياسة ومولفين النقاشات السياسية ومولفين الاحداث السياسية ومولفين التدافعات والمشاكسات السياسية بين الخصوم السياسيين. فهاد الحكومة هادي هلكوها هليك. واش دار داك الشيء بالعاني؟ الله اعلم. واش دار حيت ما عارفينش يخلقوا نقاش سياسي؟ كنظن. واش دار لانهم ما كيفهموش في السياسة؟ اكيد. عاد زيد لها مشكل اخر، والمشكل الافدح والافظع هو القضية نتاع communication، مشكل ديال التواصل. هذا مشكل ديال التواصل. ما يمكنش اصاحبي انت عندك ما عرف شحال من وزير، ويفترض كل وزير عنده ما عرف شحال من مستشار، وكاين مديري الدواوين، وكاين ناس خبراء تجيبهم ويخدموا لك le côté communicationnel. وإلا كانوا عندك وكانت النتيجة هي هذه راه مصيبة، لأن التواصل من عمي ديالي عاود هنا غنمشي واحد المستوى آخر. التواصل ماشي بالمنطق ديال تجيب ليا واحد التقني ولا واحد الخبير من واحد المدرسة فلانيه قراها في فرنسا ولا قراها في شي دولة وغادي يجي زعما غادي يدير داك التواصل اللي كيقراوه في ذاك الجامعة تما يدار هنا في المغرب، ما غينجحش، ما غينجحش. شتي بغينا ولا كرهنا، بغينا ولا كرهنا، بن كيران شخص متواصل، ما قاري لا تواصل، ما كيعرف ال train في التواصل، ولكن متواصل. كيدير الزبايل، نعم، كيدير شي خرجات وعاطينا بعدا حنا فين نشدو فيها صاحبي، عاطينا بعدا حنا فين نشدو فيه، فين نتفاعلوا معاه، نقولوا له هبس الزكا، كيعرف يخلق الخصوم. هاد الحكومة هادي لا اله الا الله محمد رسول الله، الموت السريري، الموت السياسي السريري. عاد l'autre côté ديال انك ت communiquer بخصوص الانجازات نتاوعك، هذه كارثة، لان بغينا ولا كرهنا كاينه خدمة دارت في بعض القطاعات وفي بعض المشاريع، كاينه خدمة دارت، تغير وقع في بزاف نتاع الحاجات، نعم كاين تغير في بزاف نتاع الحاجات، داك التغير مازال ناقص، مازال ناقص، مازال خاصو، مازال خاصو، ولكن اخويا سوقوا ليه كما قالت اختنا امازيغيه، سوقوا ليه، بيعوا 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 داك الشيء اللي عندكم. ودابا في الاحداث ديال دابا سمعنا قال لك وزارة الداخلية دارت بلاغ، الناطق باسم وزارة الداخلية دار ندوه صحفية communiqué حتى هو، النيابة العامة دارت بلاغ، والحكومة فين هي؟ كاتبه لي واحد الحصيرة قدام القداش، شكون غيقراها؟ من نيتكم؟ انا وصلت لواحد البلواره تما وحبست. واحد الحصيرة عرفتي قداش ولا؟ Bon، اخنوش هذا رأيي، مات سياسيا. إلا بقى معنا غيبقى معنا الحدود الانتخابات الجاية، صافي سينتهي سياسيا بطريقة نهائية، بشكل نهائي. بشكل نهائي. ولكن واش كاينه بدائل من داخل نفس الحزب؟ هذاك مزور نتاع الاحرار ولا نتاع شي حزب اخر؟ هذاك نتاع الصناعة، هذا كاين حزب هذاك. لا ماشي مزوار، ماشي مزوار، مزوار مزور ديالهم، ديال الحمامة نيت. هذاك زويون، هذاك زويون، هذاك في ذاك التواصل ديالو كيدير مجهود، والله العظيم كيدير مجهود. ما عرفتش، لا راه هو عنده بنت عمو، فراسكم هو بنت عمو راهم وزراء بجوج، وحده في حزب وهو في حزب. Donc قال امين حزب الاستقلال، صافي. ماشي مزوار سيرين، ماشي مزوار، مزوار هذاك ما بقاش، صلاح الدين مزوار هذاك بوحدو، هذا مزور ولا مزور، غير مزور. هو بنت عمو، هو في الاستقلال هي في الاحرار، ولا العكس. هذاك زويون، الا في الاستقلال راه زويون، الا في الاحرار راه زويون. انا ما عنديش مشكل مع الاحزاب، لان حتى الاستقلال عندهم ذاك الامين العام ذاك بركة مسكين ما يشبكش حتى الهضرة، والو مسكين، والو كاع ما امين عام ما والو. خلقوا لنا الحياة صاحبي. انا نعترف لكم الاخوان والله العظيم الى واحد النسبة معينة ديال الاسباب اللي خلاتني نركز مع كورغوليستان بزاف هي انه ما كاين والو، خصك تستنى من شهرين لشهرين. حنا راكم عارفين خصنا نديروا اليومي. فلقينا هاد الهباله هادو ديال الجيران عطاونا الماده، كل نهار دايرين هبلة دايرين زبله. وهنا في المغرب كنتسناو تخلق شي حاجة. شكون اللي خلق لنا حنا الاحداث هنا في المغرب؟ شكون خلقهم لينا؟ خلقهم سيدي ربي عبر ظواهر او لا كوارث طبيعية، منهم الزلزال او لا الرياضة الكره، شنو اخر، او لا الخارجية. مرة كتسمع شي انجاز، اعترف فلان، الدولة الفلانية، الدولة الفلانية، دولة كذا كذا، ها صافي. صافي ربحنا البرازيل بن عمي. هذوك مساكن والله الا بقاو فيا دوك الشباب بالله، ما عندهمش الزهر مساكن. عرفتي شنو تغلب اسبانيا وتغلب البرازيل؟ عرفتي شنو هي تغلب اسبانيا وتغلب البرازيل وما يفرح معاك حد؟ دابا ماشي تمرض اولا. الفرحة ديالنا حنا ناقصه. علاش؟ حيت دوك الاحداث ديال البارح، دوك المهم وديال ول البارح وديال لا اله الا الله محمد رسول الله. انا داك المدرب ديال 20 سنة ما كنعرفوش، اسمه ما معروفش، كنقول هاد خونا هذا واش غادي يمشي يجيب. وشفته جا مع اسبانيا والبرتغال جا مع اسبانيا والبرازيل والمكسيك، قلت غيمشي يجيب شي 10 الاهداف ولا 20 هدف وغيجيب بحال. والله اخي وهبي لا اسمح لي، وهبي كنتكلم على المدرب نتاع الفرقة نتاع المنتخب المغربي. والله العظيم شفت انا تما اسبانيا والبرازيل والمكسيك وداك المدير ما كنعرفوش، قلت هذا مسكين غادي يمشي غادي يجمع واحد 20 ولا 30 هدف وغيجيب بحال 3-0 مع هادو، 4-0 مع هادو، 5-0 مع هادو ويجيب بحال. وشو على زهر عنده مسكين، شو على زهر. غلب اسبانيا ب2-0، غلب البرازيل ب2-1، ودابا المكسيك يماها مع باباها غيتعادل، ضامن التأهل. بكى اخويا يبكي والله لا رجال بالله. دوك الشباب الرضا يا ولاد الرضا. معليش مازال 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 الخوت، كونوا هانيين، هادشي غيدوز ما بقالوش بزاف، راه شي ايام، 3 ايام وصافي، ما يتعطلش هادشي. هادشي اللي كتشوفوا دابا والله غير ما تخافوش، ما يتعطلش، مسألة ايام وغادي نتلاقاو في ال finale ان شاء الله ديال المنتخب ديالنا في شي finale. تحياتي. نرجعوا للحكومة ونرجعوا لشنو خصو يدار وشنو خصو يتخدم. المشكل اللي كاين الخوت، لاكون صريحا معكم، راه بن عمكم الا عندكم عزيز، لانه صريح وواقعي. انا داكشي نتاع الخيال ما عنديش معاه بزاف. الدراري نتاع Gen Z لا يؤمنون بالسياسة. يمشي اخنوش يجي ياكنوش، يمشي ياكنوش يجي يقبوش، ما غيصوتوا، ما غيختاروا اللي غادي يخدم، ما غيختاروا اللي غادي يتواصل، ما غيختاروا اللي غادي يدير المرافعه. ما انا باش نجيكم من الاخر اخوتي، علاش انا كنقول هاد Gen Z شي مرات كيبان لي du n'importe quoi، كيبان لي du n'importe quoi. دابا انجازات في الصحة والتعليم والشغل و و و و و، شكون غيدير لك هاد الانجازات؟ الحكومة. هاد الحكومة كيقول لك سيدي خصها تطير، ها هو سيدي طيرناه، مشى اخنوش حبسو صافي، جات حكومة ديال تصريف الاعمال. او لا غيمشي غير اخنوش بوحدو وغيدار شي واحد في اطار تصريف الاعمال، وغيبقاو هادو تيكملوا يعني غيبقاو بدون قبعه سياسية. انا كنقول لك دابا سيناريوهات، مثلا جات الانتخابات، جات الانتخابات، ما غيرجعوش نفس الناس، ما غيرجعش وهبي، ما غيرجعش اخنوش فكادير، ما غيرجعش بن كيران في سلا ولا فين غيترشح في الرباط. donc شنو فين غنوليو؟ غادي نوليو نعيد انتاج نفس البؤس الذي نشتكي منه والذي غيرناه واحتفلنا بتغييره، فعاد الينا بحله جديدة. كما قال واحد الحكيم عندنا في الريف سميتو عبد النبي السوق، المنجل بقى منجل، بدلوا له غير القبطه. المنجل غيبقى منجل وغتبدل غير القبطه نتاعو، القبضة. والله العظيم هذا سميتو عبد النبي السوق، واحد الحكيم عندنا مات في 1993، لا 95، المهم مات في التسعينات مسكين. donc شنو دابا المشكلة مع هاد الشباب ديال Gen Z؟ غيقول لك انا ما سوقيش، تهرس لي راسي انا تقول لي لا ما يمكنش ومستحيل، ما سوقيش انا. ما هو ما سوقوش، هو نفعي، هو عطية النتيجة كي غدير ليها ما سوقوش، يبني معاك هو شي ما كاينش. شتو الاشتغال في هذا الاخر كي داير مخربق مخربق. واللي خطير في الامر الاخوان هو ان ثمة من يقنع هؤلاء واخرون باش يفرحهم. دابا انت الا بغيتي تفرح شي واحد، الا بغيتي يحماق عليك، الا بغيتيه يحبك، الا بغيتيه تكون عنده عزيز، شنو هو؟ لا تحمله أية مسؤولية، لا تنتقده، قل له انت واعر، قل له انت مظلوم، قل له انت متبوع، قل له انت محسود، حاضينك بحال عبد الرحيم. الا سقط قول له انت سقطوك ما سقطتيش، فهمنا؟ الا دار شي حاجة قول له ماشي انت المسؤول. داروا لك شي حاجة في القرعة د المناضه، حاقرين عليك، سحروا لك. هاد الثقافة للاسف كاينه في المغرب، هاد الثقافة كاينه غير في المجتمعات الصغرى نتاعتنا المسمات اسره او حومه او عائلة. ايه مع العائلة، اللي عائلة غير مع العائلة، اللي عائلة كاين هاد المشكل، غير في الحومه اللي حومه والجيران كاين هاد المشكل. وهاد النوع ولفت يسمع بانه ماشي هو السبب، لم يكن ابدا مسؤولا على فشل فشله او نتيجة لم يعني او مسكين مسكينه، هذيك مسكينه خلاص اختي فاطمة الزهراء، هذيك مسكينه واحد السلاح oui oui oui، surtout النساء، surtout بين النساء. لاله فريدة نكمل في هذه القضية المسكينة مهمة هذه. اسمع لاله فريدة اسمع. البنت او المراة باقي ما تزوجاتش، كتقرا، مازال ما تزوجتيش يا بنتي، مازال مسكينه، لا راني مازال كنقرا وكذا. واخا كتقراي تزوجات، تزوجتي يا بنتي؟ عندك شي ولاد مازال؟ مسكينه، ولدات الولد. تزوجتي يا بنتي؟ واه. عندك شي ولد ولا بنت؟ عندي. شحال؟ وحده، بنت وحده. مسكينه، علاش ما تزيديش الثاني، الثالث، الرابع باش يكون خو؟ كتزيد الثاني، حتى هي بنت. شحال عندك يا بنتي؟ جوج بنات. مسكينه، ولا ما عندهمش خوهم؟ كتزيد الثالث، مسكينه، كدير خوهم ولد. الثالث كيجي ولد. شحال عندك؟ جوج بنات وواحد الولد. هذا الولد هذا سميتها. المهم كتلقى لك شي حاجة تقول لك عاود مسكينه كدير ربعه د الاولاد. مجوجه بنتي؟ مجوجه. شحال عندك الاولاد؟ كيما درتي مسكينه. هادي عاود قولوا لي ما كايناش، عاود قولوا لي هادي ما كايناش. ديما في اطار تصدير التمسكين خاصها تعتبر راسها هي راها في حاله جيدة وانت اللي مسكينه، يعني في اطار تبراد ديال الخاطر خاصها تقلب على شي وحده اللي تقول يتبين لديها انها عايشه في الجحيم، خاصها تعيش لك الجحيم بزز عليك باش هي تحس شوية احسن منك. مشكلة الاخوان، راه on a ce genre de problème. نرجعوا للموضوع. هاد الظواهر العادية على مستوى ال sociolinguistique كتفسر بزاف نتاع الحاجات في هاد الشيء ديالنا، والله العظيم بالله. اش كنقول لكم، الموضوع صعيب الاخوان. انا شي مرات كيبان لي هاد الشيء عبثي، والله العظيم عبثي، لان انت الا عندك مواقف سياسية رافضه خاصك يكون عندك بديل سياسي باش نحس بلي اطمئنان اخويا نتبعك انا في الشارع داك الساعة، والله حتى نخرج معاك، والله حتى نخرج. بغيتيني نحسن ونصبغ شعري ونرد راسي جيل زيد بزز، غنرد راسي جيل زيد بزز، غنقطع في السروال نشرقو هكذا، داك ندير السروال نتاع الموضة، داكشي نتاع التقطاع، ندير نخوي عليه جافيل ونصبغ الشعر ونكرط ونولي معاك جيل زيد ونخرج معاك للشارع. ولكن بين بانك عندك مشروع سياسي بديل اخويا، ونديرو داك الزمر هنا كاع يماه. ولكن اعطيني اخويا شي امل بان هذا الشيء راه غادي في اطار البناء، في اطار بدائل جديدة زويونه مستقبل بغيتي انت نخدمو معاك. ولكن شكون انت الله اعلم، منين انت الله اعلم، شكون كيصوت عليك تما الله اعلم، منين هما الله اعلم، اش باغي الله اعلم، مع من باغي تخدم الله اعلم. هنا راه قال لك الحكم المطلق للملك. شتي دابا اللعب، شتي دابا اللعب ديال الدراري الصغار، هذا اللعب ديال التبرهيش. يديروا احزاب وينوضوا يحكموا. شوف، انا متاكد الاخوان على انه هذا الشيء اللي وقع فيه بزاف نتاع الايجابيات، والله العظيم. هذا الشيء اللي وقع في هذا الاسبوع هذا فيه بزاف نتاع الايجابيات، وسنستفيد منه جميعا كمغرب وكمغاربه، سنستفيد منه بزاف. واي واحد في منصب معين، اكاديمي، سياسي، مدني، هكا يعني غيدوزها بحال ما وقع والو، خصو يتحاسب. لا راه وقع، وهذا الشيء مادام وصلنا لهذا المواصل يعني خاص فتح نقاش كبير وجوهري وعميق، عميق عميق، ماشي ديال الانتهازويه وديال تصيد المناصب وتصيد الاصوات الانتخابية، او لا شي وحدين غير من ذاك المنطق ديال قلتها لكم. راه كاين واحد النوع معنا الخوت، راه كتعرفوهم، كاين واحد جوج، كاين واحد التيارين سياسيين. يساريين، واحد الجماعة اياها دايرين بحال شي وحدين عندنا في العائله، ما كيدير حتى وزه، كيستناك تخطا ويقول لك قلتها لك، كيستناك غير تضرب راسك مع شي ساريه يقول لك قلتها لك، يتسناك غير تضرب البنه ديالك مع شي سداري قلتها لك. وكتلقاهم في الحومات، كتجلس معاه مرة مرة في القهوه، الا سقطتي في شي امتحان يقولها لك، سقطتي في شي concours قلتها لك، قلت لك راه ما غيخليوكش، راه ولاد الحرام، قلت لك راه ما غاديش تقدر، خسرتي في شي بيعه وشريه قلتها لك، او لا كنت غنقولها لك. هي يا اما قالها لك يا اما كان غيقولها لك. اقسم بالله الا هكا دايرين دوك اليساريين مع داك الجماعة اياها، شاد الركنه ياك، او تسنى او تسنى. الاخوان كنت حاسس بها. رشيد امستردام تحياتي، رشينا امستردام امازيغيه من عمي، تحياتي لك. شكرا بزاف الاخوان كاملين لكم جميعا. ولا النبوغ المغربي دكتور عبد الله، الله يراه اخي عبد الله، مادام صبرتي معايا هذه الساعة يعني انني كنت يعني سمعتي يعني فهمتي استمتعتي بهذا ال live، وهذا امر يشرفني يا دكتور. الله يحفظك يا دكتور، الله يكبر بك. بيس تحياتي.